السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم المولى يا أصدقائي، أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح وبلقاء جديد في صناعة المحتوى الاحترافي في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. واليوم رح نصمم مدخل سواء كان سلايد ماستر أو شريحة افتتاحية لأحد الأقسام بتحب تعرض عليها صورة، لكن طبعا مع لوجو أو مع عنوان للسلايد أو القسم أو الشريحة أي شيء، لكن بطريقة جميلة واحترافية ويكون فيها انيميشن بتأثير احترافي. هذا رح يكون موضوع لقائي مع حضراتكم اليوم، فتكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل مشاركة لهذا الفيديو، وإذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك. اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. ويلا مباشرة حتى نبدأ بلقاء متميز لهذا اليوم. أهلا ومرحبا بكم أصدقائي مرة تانية في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. وقلنا رح نستخدم الصور اليوم لكيفية إضافة تأثير جميل لعرض هذه الصورة ضمن تصاميمنا في أي بروجكت نستخدمه على برنامج مايكروسوفت باوربوينت. رح أتوجه إلى هذا الموقع البيكساباي وأختار هذه الصورة وبختار فري داونلود، وطبعا نختار نحن الدقة يكون عالية وبعطي داونلود، أو بإمكانك أنك تنسخ صورة مباشرة إلى البرنامج بنفس الطريقة. الموضوع بمكنك. رح نختار سيف وبتوجه إلى برنامج الباوربوينت، ومن ثم نتوجه إلى Insert، ومن Pictures This Device نتوجه إلى مكان حفظ الصورة وبقوم بالتحديد على الصورة وبنعطي Insert. تمام. أول شيء رح نختار من جروب، نختار نسبة اختصاص بنسبة 16/9، أنكر بأي مكان، بسحبها إلى الزاوية وبنكر مع السحب لحتى أنا أوسع تمدد حجم الصورة على قدر الشريحة بالضبط. وهذا الوضع الافتراضي للعمل أو للتعامل مع الصوريات. الآن أنا محتاج أنه أنا لما أبدأ بعرض الصورة، هذه الصورة تكون فيها انيميشن ومتحركة بطريقة احترافية وجميلة، لا تختار وتعرض أي صور ثابتة. كيف رح نستخدم بعض الانيميشن ضمن برنامج باوربوينت حتى نعطي شيء من الإحياء على الشاشة أو الانيميشن والحركة على الشاشة بطريقة احترافية. الآن هذه الصورة طبعا نحن مثل ما أنا شايفين هي على مقاس الشريحة بالضبط. الآن الفكرة رح نعطي تمدد للصورة مثلا للأعلى، طبعا أثناء النقر والسحب بيعطيني هذا الظل أو شافية حتى تبان معي موضع شريحة بخلف الصورة بالضبط. ورح نقوم كمان بالتكبير مساحة إضافية مثلا للأسفل حسب الطريقة اللي بتناسبك، ما عندك أي مشكلة فيها إطلاقا. وأنا محدد على الصورة رح أتوجه إلى قائمة الانيميشنز اللي هي الحركات. طبعا رح نفعل جزء الحركة عشان تطلع البنل الخاصة بخصائص الحركة. رح نختار من أنواع الحركات لاين اللي هو عبارة عن خط، وبختار يكون عندي مثلا تو ليفت إلى اليسار، لأن المساحة العظمى للصورة عندي الجزء المخفي باليمين، فرح أحركها لوين؟ لليسار. نقطة النهاية بنكر عليها. لاحظ الآن طبعا مفتاح الشيفت بحرك للصورة كيف بحب يكون مسار الصورة، أعلى وأسفل يمين ويسار، كيف بحب يكون هذا المسار موجود. فيك تسلط الضوء وتعمل هذا الانيميشن على الصورة مع مراعاة أن تبقى ضمن حدود الشاشة. فلهيك نحن نعطي مساحات إضافية للصورة خارج الشريحة، بحيث إذا أنا عملت أي حركة طبعا هي ما تدخل بالشريحة ويبان في عندي قطع بالصورة. فلهيك خلني أختار المسار يكون معي فقط لهذه الحتة فقط لا غير. بتوجه إلى تخصيص الحركة، بجعل البداية يكون عندي إياها مع السابق، وبندخل إلى خيارات الحركة. طبعا بختار البدء وإنهاء متجانس 0 عشان الموضوع تكون السرعة متساوية لحركة الصورة. وبختار مثلا يكون في عندي السرعة أو اللي رح يدخل معها التأثير بطيء نوعا ما، وليكن بمقدار 10، واضغط على انتر وأشوف حركة الصورة. خلنا نشغل ونشوف ملء الشاشة. طبعا هذه هي حركة الصورة. خلني أعيد معلش، صار في تقطيع بالشاشة. تمام. هذه الحركة الجميلة. طبعا بإمكانك أن توجه الحركة لأي منطقة بتشاء وتكبر حتى في موضوع مسار الحركة. تمام. لأي مكان خلاص ما عندك فيه أي مشكلة. خلني أرجع إلى موضوع السرعة وأقلل شوي. تمام. خليها مثلا 7 أو 6 بحيث نحن نسرع الحركة شوي. وأشغل مرة تانية رح نشوف تسليط الضوء بشكل جميل على الصورة وتحريك الصورة وكأنما هي عدسة. تمام. عم تتحرك على إيش؟ على الصورة. أنا محتاج الآن مع هذا التأثير أعمل تأثير الزوم. تأثير الزوم باخده هو عبارة عن تأثير التوكيد، هو ليس الزوم بالضبط إنما هو عبارة عن التكبير. فبرجع بحدد صورة مرة تانية وبتوجه إلى إضافة انيميشن،
وفي عندي تأثير جميل، هذا هو التأثير، هو موضوع التمدد. تمام، بهذا الشكل موضوع التمدد. أول شيء بختار يكون عندي إياه مع السابق، يعني مع التأثير السابق هو يبدأ بهذه الحركة كحركة إضافية. موضوع البدء وانهاء متجانس يكون عندي إياه 0. موضوع المدة الزمنية بخصص وليكن عندي مثلا 6 كمدة زمنية، ما في مشي بالموضوع. اللي بيهمني الآن موضوع السايز، اللي هو موضوع نسبة التكبير، قديش انت محتاج يكبر عمودي إلا أفقي. تمام، كيف ممكن يكون نسبة التكبير؟ اختار أنا مثلا 130 نسبة تكبير ونقول له أوكي. خلنا نشغل ونشوف التأثيرين مع بعضهم البعض، رح نشوف أشياء جميلة لهذا التأثير. خلنا نعيد مرة تانية عشان يوضح لنا بالضبط. تحريك الصورة بطريقة وكأنما أنت ماسك العدسة وبتعمل زوم وبتصور تماما وبتقرب بتبعد وأي شيء على بالك. طيب الآن على العموم رح نضيف الآن يعني أي لوجو أي صورة أو سواء حتى كانت تكست، وكيف ممكن أعرض هذه الصورة بطريقة جميلة سواء كان قلت نص أو لوجو أو صورة إضافية كمحتوى على الشاشة. خلينا نتوجه إلى انسيرت، ومن إدراج صورة من هذا الجهاز خلني أختار لوجو مفرغ لحكاية شغف ونستخدمه كحركة فقط لا غير. تمام، نستخدمه ضمن السلايد. الآن كيف أعمل ظهور جميل للوجو أو لنص موجود مصمم أو لأي كائن آخر ضمن السلايد أو ضمن طبعا عرض الصورة. هذا اللي أنا حبيت أني أوجهه لحضراتكم. طبعا أول شيء أنا بحدد بعد ما أقوم بالإدراج ويكون عندي الموضع بمكان مناسب على الصورة، بتوجه إلى قائمة الانيميشن وبختار ويكون على سبيل المثال فيد يعني تضاؤل. تمام، خليني أختاره، أعتقد المنتصف صار عندي إياه هون. تمام، بإمكاننا أنه نحن نتوجه إلى قائمة الفورمات ونختار إليجان سنتر وإليجان ميدل حتى يكون في منتصف الشريحة بالضبط وليس منتصف الصورة، لأنه صورة نحن كبرنا أجزاء إلى خارج الشريحة. تمام. طيب الآن بعد ما أخذنا الفيد رح أختار يكون عندي برجع إلى الانيميشن وهذه الخيارات بختار يكون عندي مع السابق لكن بنسبة تأخير معينة، يعني بعد فترة مثلا بعد 1 جزء من الثانية أو 1 ثانية عفوا يتم دخول هذا التأثير. ما فيش عندي شيء هون ممكن اني اشتغل عليه غير موضوع المدة الزمنية يكون مثلا عندي 3 حتى يكون يعني الموضوع فيه تضاؤل. تمام، خلنا نشغل ونشوف العرض كيف صار معنا. لما راح نشغل ظهرت معنا لوجو حكاية شغف. نفس المبدأ إذا حبيت تعمل يعني خروج فبإمكانك تحدد اللوجو مرة تانية وبتوجه إلى Add Animation وعندي تأثيرات الخروج أيضا بختار الفيد. تمام، ويكون عندي بعد السابق أو ربما يكون مثلا مع السابق لكن بنسبة تأخير، بضيفة نسبة تأخير معينة عشان هو يتأخر عن التأثير السابق. ربما تعتمد حتى التايم لاين أو شريط الزمن لضبط التأثير بالضبط. خلني أنكر عليه وأسحبه لهون، يعني بعد ما يتم عرض التأثير الأول هو الدخول يبدأ بالخروج. بإمكانك أنك تزيد حتى بالمدة الزمنية من خلال شريط الزمن بالضبط. خلنا نشغل ونعمل معاينة أخيرة ونشوف كيف التأثير أصبح معانا لعرض اللوجو مع عرض الصورة مع كل الخيارات. طبعا هو بس ينتهي رح يتم انتقال تلقائي إلى الشريحة التالية. هذا يلي حبيت اني اقدمه لحضراتكم بهذا اللقاء، كيف نجعل الصور الثابتة فيها شيء من الديناميكية، فيها شيء من الحركة من الاكتيف، يعني شيء موجود على الشاشة لا يفترض ان يكون ثابت. فهذا التأثير الجميل هو تأثير الكاميرا مع الزوم، يعطي اشياء غاية بالجمالية مع شوية ميوزك. وبتحط يعني مثلا هون بيكون في عندك عنوان للقسم او عنوان للبروجكت او عنوان للجهة الراعية، تقدم مثلا تدريب مثال او لوجو خاص بحضرتك او صورة شخصية أيا يكن. فيك تصمم سلايد افتتاحي أو رئيسي بطريقة جدا احترافية. أتمنى يا رب أن أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم. فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم. ترجوا عني كل خير وألقاكم على خير. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.